مرحبا بكم sur MVE. Pour profiter des différents services de notre site, la première étape consiste à la création d'un compte. Donc, pour créer le compte, تنزلوا على s'enregistrer. Donc, une fois que vous avez cliqué sur s'enregistrer, بيجي comme formulaire. Donc, يلزمكم تعمروا les différentes cases اللي موجودين. Donc, باش تحطوا l'identifiant متاعكم اللي باش تحطوه au moment de la connexion. l'adresse mail متاعكم دونك ردوا بالكم ما تحطوهش بالغلط. تختاروا مot de passe. من بعد باش تعمروا les champs par rapport les informations اللي باش يبانوا sur votre profil. دونك الاسم متاعكم, اللقب, date de naissance, numéro de téléphone, statut إذا كنت étudiant ولا enseignant ولا doctorant, sinon niveau d'études متاعكم إذا licence master ingénieur, والاسم الفاكولتي متاعكم, وبالطبيعة آخر حاجة سبيسياليتي. وتنجموا تتحكموا في لي انفورماسيون اللي باش تحطوهم. دونك تبدلوا البارامتر دو كونفيدونسياليتي إذا تحبوا معناتها لي زامي متاعكم يشوفوهم بركة وإلا لي ممبر الكل. اون فوا عمرتوا لي شون الكل, لازم vous cliquer sur terminer l'inscription. اون فوا كليكيت sur terminer l'inscription, لازم تحل البوات ميل متاعك باش يجيك ميل في الفورم هذايا. دونك تلقاو فيه lien d'activation de votre compte. دونك une fois عملت l'inscription يلزمك تحل البوات ميل متاعك باش معناتها تكتيفي الكونت متاعك اترافير اللين اللي باش تلقاوه في الادريس ميل. اذا ما لقيتوش الميل في البوات ريسبسيون دونك فو فيريفيي البوات سبام. دونك une fois عملتوا l'activation متاع الكونت تحطوا دونك تنزلوا على سو كونيكتي, تحطوا l'adresse mail متاعكم والموت باس وتكليكيو لنا على je ne suis pas un robot. une fois حطيت لي كوردوني متاعك دونك تنزل سو كونيكتي باش يتحلك لاكسي للكونت متاعك. دونك باش تثبت تلقى لنا اسمك بالطبيعة في الكونت. لي ديفيرون سيرفيس اللي موجودين في السيت متاعنا, دونك باش تلقاو دي كوميونيتي فيهم دي جروب دو ديسكوسيون, تنجموا فوز ايشانجي دي انفورماسيون مع صحابكم. باش تلقاو دي ديل, des documents universitaires نجموا donc vous partagez des cours ou des livres مع أصحابكم, des annonces par rapport لأي حاجة تستحقوها في estudiantine, des formations spéciales MVE pour les étudiants, ou agenda فيه les événements culturels. donc نجموا معناتها vous assister aux différents événements. باش تلقاو زيدا بلوج فيه plusieurs articles par rapport les différentes disciplines. donc تلقاو des actualités donc pour être à jour. آخر حاجة jobs تلقاو des différentes offres de recrutement. donc إذا كنت surtout تحب على stage وإلا offre d'emploi. donc نبداو بالنسبة للكوميونيتي. باش تلقاو les groupes. donc أول حاجة باش تلقاو لنا plusieurs groupes. نجم vous adhérez le groupe, donc juste cliquez لنا adhérer à ce groupe. donc باش تلقاو des dizaines de groupes. une fois cliquez على adhérer à ce groupe, donc تدخل على le groupe باش تلقى donc des actualités partagées par les membres du groupe. donc voilà, نجمو vous mettez un commentaire par exemple, تكليكي لنا على commenter. نجم معناتها تحط زيدا جيم وإلا حتى تجاوب بتصويرة, وتنجموا زيدا تحطوا انتوما كونتوني في الجروب. دونك تلقاو لنا اسباس باش تكتبوا فيه لنا. دونك نجموا تحطوا التكست اللي تحبوا عليه vous participez للجروب, واذا تحب تزيد تصويرة وإلا معناتها بيس جوانت دونك جوست كليكي لنا. une fois كملت النوت اللي تحب تحطها تنزل على publier la note. تلقاو كما قلنا plusieurs groupes. donc juste ترجعوا لنا communauté groupe, نجموا vous participez aux différents groupes ومعناتها تحطوا أي contenu وإلا تحكيوا مع les membres الموجودين. بالنسبة للديل إن شاء الله prochainement تلقاو des offres, donc big deal sponsor. بالنسبة les documents universitaires, donc تلقاو déjà في les différentes catégories. دونك اذا كان تحبوا تعملوا فلتر لنا تشوفوا حسب الديسيبلين اللي حاجتكم بها. سينو اذا كان تحب تزيد دوكيومون تلقى لنا اجوتي ان دوكيومون, دونك لنا بالفير
وتحطوا لي زانفورماسيون معناتها بارابور لي دوكيومون اللي تحبوا تزيدوه، معناتها بتبع اما فاكولتي شنيا سبيسياليتي، دونك وتحطوا بالطبيعة الكاتيجوري تبع معناتها اما ماتير ولا ديسيبلين. بالنسبة للزانونس بالطبيعة زادا باش تلقاو لنا ليزانونس، وتنجموا نتوما زادا تزيدوا معناتها دي زانونس اذا كان عندك حاجة تحب تبيعها معناتها، دونك تنجم تحط انونس. وكيما بكري دونك باش تلقاو دي فلتر باش يسهلوا عليكم الريشيرش. دونك فوالا لنا باش تلقاو ديجا دي زانونس. اذا تحب تزيد انونس تلقى لنا بالروج اجوتي اون انونس، دونك تكليك على اجوتي اون انونس وتعمر لي ديفيرونت كاس بارابور انت شنيا تحب معناتها تبيع، وتحط البري واللوكاليزاسيون. وباش تلقاو بالطبيعة لي كاتيجوري اللي باش تزيدوهم في لي زانونس معناتها حسب نتوما البرودوي اللي معناتها باش تحطوه، وتزيدوا بالطبيعة ديسكريبسيون. واذا عندكم تصاور دونك تنجموا تحطوا لنا سيليكسيون تاع التصويره ابخي تنزل على سوميتر لوفر. بالنسبه لي فورماسيون باش تلقاو معناتها كالندري فيه لي فورماسيون ان شاء الله بروبوزي باغ ان في او حسب معناتها كل مو. بالنسبه لي زيفينمون معناتها كيف باش تلقاو كالندري فيه لي ديفيرون ايفينمون معناتها في التياتر والا السينما اللي تنجموا تشاركوا فيهم. دونك فوالا اون ايدي. بالنسبه لي بلوغ تنجموا بار اكزومبل تدخلوا لاي ديسيبلين نتوما معناتها حاجتكم بها، دونك جوست تنزل لنا على بلوغ باش يجيوكم لي ديفيرونت معناتها كاتيجوري تشوفوا معناتها سبور، انفورماسيون يونيفرسيتير، جو فيديو، ايفينمون، كويزين، روسيت. دونك تلقاو معناتها اي حاجه تحبوا عليها. وبالنسبه لنا لي جوبز بارابور لي زوفر، دونك تلقاو لي زوفر دو ريكروتمون. دونك حتى نتوما معناتها اذا كان لقيتو اوفر معناتها انتريسون دونك تنجموا تحطوها لصحابكم. فوالا دونك اذا كان عندكم اي سوجيستيون ولا ريكلاماسيون تنجموا فو نو كونتاكتي على الميل نتاعنا، دونك contact@nve.tn. فوالا معناتها نتصوروا كل شيء واضح. اذا عندكم اي كيستيون ولا اي انفورماسيون معناتها تنجموا تسالونا. مرحبا بكم.